بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كثير عميل سوال وكثير عميل سوال ليش يكسر هذا يد المقص؟ ليش يكسر هذا؟ ايش السبب؟ ايش يسوي عشان ما تكسر؟ أول شيء ليش كسر هذا؟ هذا الراس تقريبا 4-5 كيلو، وقت مكنسة اشبك لي داخل الزمار حوالي 20-25 لتر الزمار، سوا حوالي 25-30 كيلو. وقت مكنسة إذا خلص سوي مكنسة كذا، روح مثلا راس مكنسة بعيد أو خلص مكنسة أبغى أطلع الراس، إيش يسوي نفر؟ امسك عصا أبغى أطلع كذا، كل ضغط لا يراس، كل ضغط عليه يجي هنا، كل ضغط يجي هنا على طول كسر، عشان هذا ثقيل كله. ابغى اطلع كذا على طول كسر من هنا. مفروض خلص مكنسة او ابقى احرك كذا، اسحب لين يجي قريب الجدار. وين انت وقف لين يجي قريب الجدار، اسحب على العصا وطلع كذا. نطلع كذا ما في كسر ان شاء الله، ابدا ما في كسر. مظبوط. اذا طلع كذا كل الضغط يجي هنا على طول كسر، ما يحتاج. حتى وقت مكنسة إذا خلاص مثلا أسوي مكنسة موجود بعيد، أبغى أشيل جنبه شوية، إذا أبغى أطلع كذا ممكن كسر على طول. إيش يسوي؟ يسحب كذا، يسوي شيل كذا بعدين شيل جنب. يعني أهم شيء ما في طلع هذا فوق من بعيد. أبغى أطلع أو خلص مكنسة أبغى أشيل برا، لازم تجيب قريب، اسحب كذا وشيل برا. هذا طريقة استعمال، ما في كسر إن شاء الله أبدا. إذا في كسر وش حل؟ ما يرمي راس كامل، في غطاء غير موجود، هذا يد هذا غطاء غير موجود، بس فك مسمار 2 من هنا، غير هذا وخلاص يجي شمس جديد. وهذا راس مقيسة كويس، يعني كل غطاء غير حقه موجود، هذا موجود، رجلبة موجود، يد موجود، كفر موجود، مسمار موجود، في تحت ربلات موجود، فرشة موجود، كله غطاء غير حقه موجود، ما يحتاج. وامشي طريق هذا إن شاء الله ما في كسر أبدا. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.